كيف تصلح boîte d'alimentation. La boîte d'alimentation الأسباب ديالها ديال العطاء ديالها في يودات هذه أمامنا كانت معطلة. في إصلاحها يتم إنقاذ هذه العلبة، علبة التزويد. boîte d'alimentation الأسباب ديالها أسباب احتراق الفيزيبل هو دخول أو عدم أداء ديودات 4 بمهمتها، يجب تبديلها ديودات أخرى جديدة. كما أن المروحة فان لم تكن تعمل جيدا، يجب تبديل كذلك مخرج الكهرباء لهذه المروحة، مخرج ثاني معدل المخرج الأول كان عطلان، المخرج الثاني مصلح. وأصبحت هذه العلبة جاهزة للاستخدام من جديد، لكن يجب الانتباه لهذه المكتفات خطيرة جدا. بعد فتح العلبة يجب إفراغها من الشحنات قبل العمل في إصلاح هذه العلبة.